أبوك مصري. أيوة قاعد على الكرسي. أنا اسمي فاطمة، أنا من الريف الغربي. جينا أنا ورفقاتي ننبسط، رحنا عيدنا على بيت جدي وعلى قرايبينا. جينا هلأ ننبسط بالمرجوحة والدود والمرجوحة والدواخة والمراجيح والسفينة والميزانات. وكل عام وأنتم بخير. بسم الله الرحمن الرحيم. مصطفى عيسى العمر من قرية كفر كرمين لريف حلب الغربي. اليوم طبعا أول أيام عيد الفطر المبارك، شايفين الأطفال مبسوطين وفرحانين الحمد لله رب العالمين، والجو يعني الحمد لله تمام وكويس وما في يعني هالخوف ولا شيء، والأولاد مبسوطة وفرحانة، وعنا جوجحانة وعنا هون المرجوحة الكبيرة والدويقة هون الحمد لله رب العالمين، والناس عم تزور بعضها ومبسوطين، والبهجة يعني كثير كويسة الحمد لله رب العالمين. كل عام وانتم بخير.